ما اني قلت لك لاني جاي باش نعطي رايي في مؤامرة ولا وصل بالبيتكوين، وصل بال drogue، وصل بالغناء، وصل حتى كان وصل بالطحين، ما يهمنيش. عنده دينار، عنده 400 مليون، سلام سلام، نحكي معاه مرحبا اهلا وسهلا، ما فهمتني؟ انت عصبة ليها الزب، هذيك الحياة يا ودي، حلو مر لين يتعدى العمر يا عمر يا بنين. المفيد ال mission الشيشة ماشية، parcours ماشية، الشيشة ماشية. ماشية بركات. السلام عليكم خويا. حكاية 900,000 دولار في ال exchange محطوطين من ربح. 900,000 دولار USD. هاو قال، هاو صرح 900,000 دولار ربح، معناتها مليار و800 مليون توانس. فماشي 100 فرحة على خاطر البيتكوين طلع فلوس. والبيتكوين وقتها في أزمة الكورونا 3800 3900 قاعد يحوس هكاك، من الناس كل خايفة لا يطيح جملة يعمل crash. ناخذ الفلوس هذيك هوب نشري بها كل بيتكوين. Impossible. لا لا، 900,000 دولار شري بها بيتكوين. هوني باش يدخل ال comptable غيث وردين باشا، رجال تكسب وطحانة تحسب. 900,000 دولار divisé par حط 4000، جابت له 225 كعبة بيتكوين. بيتكوين price now 276 مليون توانس، حط لي بالدولار 95,000 دولار. اضرب 225 كعبة يا مصلى، خمسة وصلي على صلى الله عليه وسلم، اللهم صلي على النبي. في 95,000 دولار يا منى نعديهم لاوي ولا شاباتي حي الملاحة، حطوا فيه كالعظمة الملقلقة ذيك في فوق طرف جبن spécial. اللهم بارك وزد. ما لا لعب قال ريت صاحبي عرقت. شنية عرقت الزب؟ شنية اللي عرقت؟ شنية شنو اللي عرق؟ قسما بالله العلي العظيم ال lunettes هذيا شريتها من المغرب ب20 دينار توانس، تعمل ممكن 60 درهم. قال لي سومها 100 درهم. نتذكر نصبة في المدينة العتيقة متاع كازابلانكا، عامل نصبة راجل مسكين يخدم على روعه. قلت له 100 درهم برشا وتوانسة وخيان وكذا. قال لي برا ب80. قلت له زيد طيح الخوك تونسي وكذا وجايين Coupe d'Afrique ومنايك علينا باش تزعكنا مالي وتقتل زبوبنا بالدم، يمشي يعمل سوم. قال لي نخليها لك ب70 درهم. 70 درهم مغربي شريها ب20 دينار. C'est la vie تتحبك يا مستك ما شاء الله على اخوي. كان برجولية، كان برجولية حط 900,000 دولار في البيتكوين. قحبون مش من الكاميرون هذه. 800 3900 قاعد يحوس هكاك، من الناس كل خايفة لا يطيح جملة يعمل crash. ناخذ الفلوس هذيك هوب نشري بها كل بيتكوين. 900,000 دولار شري بيهم بيتكوين والكعبة ب 4000. 20 دينار غالية برشا بصراحة ال lunettes هذه. لا أنا راني ما مصروف جيس الحقيقة، راني ما أنا راني مع الريق والواحد luxury معناتها الليوناتات surtout ما نفدلكش راه الله غالب معناتها. الحمد لله يا ربي أنا نعمت فزد. انا راني ما الله غالب، هذايا défaut فيا الحقيقه، un grand défaut فيا نعرفه، ما نجمش نشد روحي على ال luxury نضعف ياسر. لونيتات، قش واحد، نصرف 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 ياسر. نحب نحيها الصنعة ذي وربي يتوب عليا. ما ضعفي، نقطة ضعفي ال luxury الحقيقة. بعد الكورونا quelque temps يعمل هكا ويبدا يطلع 6000، 7000، 8000، يعمل هكا، بيتكوين يرجع ل 19 فرد ضربه، 19، 29. هنا نحكيو fortune، فهمت؟ à part ال fortune اللي عملناها في 2017، 2017 وقت جا ال bull market، من 29 يطلع ل 69000، presque ضرب في 70000 دولار. وقتها ما جو اخر، معناتها تحكي على فلوس، فهمت؟ اكثر مجال تنجم تعمل فيه فلوس بسرعة هو الكريبتو. صحيح risque معاك في الحكاية ذي، واذا ما تاخذش risque في حياتك راك ما تقدمش. هذيا ناخذ الجملة هذه من عندك هكا، كان ما تاخذش ال risque في حياتك ما تقدمش. هذايا بالرسمي نمن بها، خاطر انا في حياتي خديت ثلاثة ريسكوات فوق بعض. خديت ال risque الاول تحشالي، زدت خديت risque على risque تحشالي زاد. تو قلت انا تحشالي، donc jamais 203. يا اخي خديت risque ثالث على الثاني، يا اخي تحشالي، وتو انا في ال risque الرابع اللي على الثالث، و pour le moment الحمد لله والشكر لله، الحمد لله يا ربي نحمدك دنيا واخره، والحمد لله يا رب. وديما نقولها لاصحابي الكل. وزدت انفستيت في عملات رقمية اخرين كيما سولانا والايثيريوم. الايثيريوم ال ICO نتاعو بدات في 2014، كان صدقني ربي 0.31. bon ما شريتش انا في ال ICO، شريت juste بعد ال ICO، طلع شوية شريت بعد ال ICO. 2021 بالضبط الايثيريوم 4000 واش، اللي خذاه في ال ICO 1000 دولار، في ال 4000 واش 400 دولار، نحكيو على 1000 دولار هكا هو. اللامبورجيني الاولى، اللامبورجيني الثانيه. فما لامبورجيني، فما تون كبار، اللامبورجيني الاولى. ربي يزيد وبارك خويا، ما شاء الله. الهليكوبتر الاولى. روعة. روعة جازوز هذه. ما شاء الله ما لا هم، الله يهلك. ما شاء الله ما لا هم. هذه تمشي حسد ولا تمشي عين ولا تمشي خشم، تمشي تستبارك ولا تمشي وين هذه؟ ما شاء الله ما لا هكا، عرفت؟ بعبص لي مخي. This is okay, Mr. Karim? Thank you very much. وأول ما ربي عطاه خيره خذيت دويرة لبابا وأمي، وهزيت أمي للعمر، وهذا عندي أنا بالدنيا. أمي هي كل شيء من الصغرى. أمي 9 شهور هزتني في كرشها، كبرتني، كانت مساندتني على 100%. أم برجولية، برجولية انك تهز امك العمرة في jet privé ما تخيبش الحقيقة، فيها رونق. في حياتي المهنية، مشاريعي، في أحلامي وأنا صغير ساندتني، ديما في ظهري، تشجع فيا، وصلت تكتب لي وتصلح لي أنا في الراب قبل كي كنت صغير. قد ما نعمل لأمي وبابا ما نجمش نرجع حتى 1%. من اللي عملوه معايا. انا كبرت في حومه شعبيه بين ولاد حومتي، عائلتي، كبرت بالعقليه وانه التونسي للتونسي رحم والجار للجار رحم. مثلا النهار يبدا بالحد والعطار مسكر في حومتنا، الجيران ينقصهم ملح ولا زيت ولا حاجه، يدقوا على الباب، يدخلوا دارو دارو. نعرفها الفاز هذاك. كانت امي تبعثني نجيب راس بصل ولا، وجارتنا تدق تقولها بلي عندك شي ثوم ولا مقرونه، وفات لي محليهم الايامات هذوكم والله. ما الايامات ذكروهم بالله. وصل خالتك عزيزه جيب من عندها كذا، قال لها امي قالت لك نقاشي عندك شطر مقرونه في ال numéro 2 هكا هاو. تقول وهي ترجع لها من غدوه تقولها بالله عندك شي كعيبتين رند. اي اي من الايامات، بالله عندك شي كعيبتين رند، تك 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 نيك ما الايامات يا سيدي. كانت ال confiance هكا والناس متقربه لبعضها، يصير فرح نفرحوا الناس الكل، يحزن شكون نحزنوا معاه ونعاونوه ونقفوا معاه. هذيك هي العقلية كبرت بها. donc بالنسبة لي انا اليوم المساعدات الانسانية حاجة عاديه، حاجة في داخلي كبرت بها، ما نجمش طبيعتي هذيك. ويمكن اي واحد من ولاد حومتي ربي ناب عليه ولا حتى عنده فرنك يعاون بفرنك، عنده مليون يعاون بمليون. وقت اللي كبرت وربي عطاه خيره بديت نعاون في l'international. عاونا في كينيا صغار اللي عانيوا من سوء التغذيه، عاونا في البرازيل ريو دي جانيرو، مشينا للفافيلا، مشينا زرنا المخيم نتاع كردستان. كانت وقت العباد هاربه من العراق على الحرب، تشوف مساكن الصغار، حاجة توجع توجع برشا. منوبية نكاع، ناشطة في المجتمع المدني. عرفت كريم في une action humanitaire. انا الحقيقة من اعز النشاط اللي يعجبني من انا صغير النشاط في المجتمع المدني. انا الحقيقة ما حبيتش نحكي déjà على المجتمع المدني ولا نصرح، ما كنت نستخايل روح بصلح نصرح نهار في live. انا حال الفرع اما نشاط مدني في المدينة الجديدة ينشط فيه كل من معناتها العديد من النشطاء لهنا في المدينه، نقدم لهم تحية الكل، زملائي، صحابي، ولاد حومتي، من اشرف ماسي، زيزو الكوتش، حمزة قمه، امان منى، معناتها ينشطوا في المجتمع المدني، وانا مع المجتمع المدني الى النخاع، نخاعي مجتمع مدني. اول اكسيون صارت وقتها مشينا في SOS قمرت، مشينا للصغيرات غاديكا. ثاني اكسيون صارت في الزهروني. وكان يستحقني المجتمع المدني انا موجود على ذمتكم انا والشبيب. تحيا تونس. وقتها هو احتفل بعيد ميلاده مع الصغيرات وكانوا ياسر فرحانين. كيف كيف زاد مشينا دار مسنين، مشينا طلينا على النساء الكبار والرجال الكبار اللي هما بالرسمي في حاجة لينا احنا. شيء يوجع القلب، كبارنا هذوك هما اللي ربيونا وكبرونا وخدموا في الدولة ووقفونا ونحن صغار. هو راهو شو entre parenthèses كان يعمل فيه معناتها هكا ولا هكا، المفيد عمل الحقيقة. معناتها ما نعرفش، ما ندخلش، ما نحبش ندخل في نوايا العباد هذيك بينه وبين مولاه. اما خويا المفيد عمل، خاطر ماهوش سهلة حتى عندك فلوس، فلوس قمار، فلوس NFT، BFT، بيتكوين، لعب اسمها ساندرلاند ماركي زوز contre الارسنال، امور وهذيك. المفيد خويا عاون عباد مستحقه وكا، هذيك بينه وبين مولاه نهار اخر كي يتحط في متر ونص على متر امور وهذيك، يعني باش نتحاسب معاه ولا حد باش يتحاسب معانا. حتى فلوس الحرام كان لا قدر الله entre parenthèses كسبتهم، وريني كيف باش تخرج منهم مليون 2 ملايين. راه مش سهل انك تخرج فرنك من جيبك وانتم ما تعرفوا، معناتها كاسحة راه. وان شاء الله ربي يعطينا الوقت الكل خويا. كاو. عيب. اليوم الكبار يبدا يخلط سن التقاعد، المفروض يبدا فرحان وانه باش يرتاح، باش يمد ساقيه، باش يلعب مع صغار ولاده. احنا في تونس العكس، يوصل الغني ربي محلاك محلاك. سن التقاعد يبدا يلوج في خدمة اخرى، خاطر الجرايه نتاعو مش باش تكفيه، هذه كان خذاه. مساكن ماك تعرفوا دار مسنين ما يخرجوش. منو باي احلى ناشطة بالمجتمع المدني، تحيا تونس. نجم نقولوا محصورين. هذاك علاش احنا قررنا انه باش نخرجوهم البحر. ورينا score ك في السناب. تو بالله هذا موضوع؟ تو هكا تقص علينا تاع عباد مسنين ويا تقول لي ورينا score ك في السناب. والله ما تحشمش، والله الحقيقة ضيعت لي التأثر اللي كنت فيه. ورينا score ك في السناب، ما نوريش score ي في السناب وباش ن désinstaller السناب. ها او من تو، خاطر عملت فيه الفضح. score ي 9955، خلينا نغلق لكم ال10,000، تنقول لكم كيفاه ما ناخذ الكل بيهم بيتكوين، ال10,000 متاع السناب متاعي. الولاد، عملت عملة في السناب الايامات اللي فاتت وحاشم باش نقولها لكم، اما عادي. يا فريال، ما عادش تكلمني يا فريال على السناب. انا راني لا نهز لا على الوسل على فريال، راني بعد ال live، بعد ال live كالعادة، بعد ال live، فهمتني؟ على السناب شات فما قلب، فما يحط لك l'emoji متاعك فوق قلبه يعمل هك. هذا كي تجيني سامبوبا، يعني كسامبوبا حلوة مزيانة باهية، ما لازمتني نتفاعل معاه. ننزل على كل قلب هذاك، فهمتني؟ في بالي كيما j'aime على story، معناتها انت كي تفرج ستوريات الانستغرام، قسم بالله راني نفدلك، راه نحكي فيها بالحق، تحط j'aime هكا قلب هذاك على story، في بالي نحط قلب على سناب، معناها تك نتاع هكا قلب. يا اخي طلع يجيها في message اللي انا حطيت قلب، وتتحل discussion وبورقة، اوه، ونيك نفيق من غدوة الصباح نلقى روحي حاطط قلوب ونيك وكاجو مفرت والدنيا تنكت تنكت، وانا ليلة كاملة شديتها نقلب نقلب نقلب، هكا التليفون نقبض سر امه بالقلوب، وهي طلعت نيك. كي تنزل على القلب هذاك تجي discussion، يفضحك نيك سناب شات. ايه، اجري يا فريال، جوبا حط لك قلب وحلك discussion. برا ايش باش يفضها؟ ايش باش يفض دين امها؟ تنكت. C'est en tout cas اي واحدة بعثت لها قلب، سامحني، راني والله مانيش قاصد. في بالي قلب قليب متاع الانستغرام هكا متاع story، محلاه هذاك قليب هكا، ذي طلع قلب كبير، هذا يحل افاقه تي حاسيلو هكا. جوبا تيري بالويت officiel على الانستغرام. مشيو غاديك عملوا مشوى، عاموا في البحر، ومحليك الإحساس وقت ترى المرأة الكبيرة والراجل الكبير تقوش عليهم أول مرة يشوفوا البحر. عرفتك اللي حاجة تفرح و même temps حاجة تبكي. قعدنا نعاونوا في الجمعيات الخيرية والمناسبات كيما رمضان، كيما العيد، كيما دخول تاع المكتب، ولكن حبيت نمشي شوية على ال terrain ونشوف معناتها على ارض الواقع شنو الواحد كل شيء. انا من الاول جاتني الفكرة واني باش نبني مدارس، باش نبدا نبني في المدارس. كي درت على ال terrain، برك الله عندنا برشا مدارس، ولكن المدارس اللي عندنا ما فيهمش entretien، خايخين، لازمهم ترميم. donc قبل الواحد باش يبدا يبني في المدارس يرمم ساعة اللي عنده. donc مشينا في ترميم المدارس وتجهيز المستشفيات. أنا سعاد عيادي، ناشطة في المجتمع المدني من 2019. خممت باش نلتحق بالاعمال الخيرية نتاع كادوريم وقت اللي جاني نداء استغاثة من الشمال الغربي، بالتحديد عند راهم. كانت فما مدرسه، الحقيقة كان وضع كارثي، كان الوضع خطير حتى على الصغيرات. ضوء البرا ينجم يضرب ضوء اي صغير، كانت السقف زاد باش يتيح عليهم وقت. قالوا مريقل كادو، باهي بركة، نصوتوا لك في الانتخابات. ينعت الله عليكم شبيبك، مناظر تحس. يا العويل يا نعم سعيد، شيلو تا عندك وين تصوت له؟ تا تتماشي في كعيبة بيتكوين بيبيتا تيت، حتى بيت، حتى بيت وصالة. مطار تونس قرطاج حتى escale. مطرة أخرى قالوا لي راهو نجم سقف يتيح. معناتها حاجات. جوبا انت رئيس؟ لا لا لا، انا لاني رئيس. لاني وزير، لاني معتمد، لاني والي، ولاني قدوة، ولاني غدوة، ولاني بعد غدوة. إنسان مواطن بشر كيفك، ممكن أنيك منك، أنا متأكد لأن أنيك منك. رحم والديك، لاني مؤثر لا نتأثر لا ما تبعنيش. انا روحي، انا مازلت نلوج على روحي. انا 29 سنة قاعد في داخلي طفل صغير. انا حطوني قوبة، انت رئيس قلبي. طب ليه اسمك احمد مليتي وتقول لي رئيس قلبي؟ تيزي ابو حميد، نكذبوش على بعضنا. تتكيف في الجيراك تقول لي رئيس قلبي. شنو تحب فيفا 26 ابو حميد؟ يا جاب رجله يزي ابو حميد، قالوا رئيس قلبي. انا اخويا مواطن فقير ضعيف، وقلت ربي فما كان الخير. يصدر. انا نحب نعمل académie متاع foot هكا، جمعية، نحب ندخل في جمعية متاع foot، مش في تونس، في تونس ما كاين، البرة البرة. ونحب نستقطب هكا الكوارجية النياكة ذوكم في الحومة، كلي تعداو عليه الزبي، وكلي حطموه الزبي، وكلي لعبوا في بلاصتو ولد اخت رئيسة الجمعية، والاخر بو عنده معمل متاع نعناع، ها والاخر موصي عليه الاخر خاطرو كادر في دراشنية، والاخر خاطر مخلص عليه بلعة في البلوينير. هذوكم نجيبهم الزبي، نيكلهم إقامة، خلصلهم طيارة، تك وريني قحبك الزب. ماكم تاكلوه الحشيش وجارحين ولاد الترتان ولاد ال concassage والدم الركيب. والله نيكم ونعمل لكم طرف فلوس، واحد واحد ما نجيبكم يا الزب، والله ما نجيبكم واحد واحد. طرف، ما مش طرف فلوس، نحكي في برشا فلوس يا الزب. سميها الزبي كلوشارات académie الزب. ومن بعد مبقتكم هو ذي في كلوب بروج، هو ذي الزبي نزوه يعمل عام الزبي في équipe B متاع مارسي، نعملو شراكة مع رايو فاليكانو. لا ربك سبحانه كبير، واللي عند ربي مش بعيد، والله اللي عند ربي مش بعيد. مش دلكم entraîneur. موك ساعات وقمنا بالترميم والله العظيم. نهار الزيارة جايب معايا المقاول، مدخله معايا انا داخل شهر ولا هي شهر وجمعه، بنى لهم التواليت وجد لهم في المدرسة وعاودناها من داخل، وفرحت الناس ما عندك حتى فكرة. شفت الفرحة في عيون الصغيرات، فرحه كبيره، تحس وكانها الحياة عاودت رجعت. جات ازمة الكورونا، donc وقتها بدينا بتجهيز المستشفيات، ماكينات، فروشات ومعدات، وزيد les masques وكل les produits وكل شيء. عملنا هبطه القصري وهزينا المعدات معنا، ودخلت مع المدير وكذا. يا ودي وين فروشات؟ قلت فما شيء. المرضى على القاعة قاعد فارشين لهم على القاعة راقدين، غير معقول يعني. هكا هاو الناس الكل جندت. ووقت بدينا في الحملة نتاع الاكسجين، ولايات تونس الكل درناها، ما فماش بلاصة ما هزيناش اكسجين. اول les concentrateurs دخلونا هنا في اطار هبات كانوا مع عند كريم الغربي، وكريم الغربي وعدنا بتجهيزات وفى بوعده، جاب لنا زاد جهاز automate biochimie اللي عاونا برشا، قرب التحاليل، فما برشا تحاليل كنا ما نعملوهمش في حفوز، وفر اسره، وفر des concentrateurs. من بعد فحتى في الكوفيد 3 زادنا des concentrateurs، وفر des scopes. الحاجات اللي جابهم كريم الغربي vraiment يمسوا وعاونوا برشا في انقاذ برشا ارواح. عانينا ياسر في بير علي بن خليفة من نقص الاكسجين والمعدات الطبية، وكالعادة حاولنا le maximum نمشوا للمراكز الجهوية كما الولايه، كما راسلنا تونس هنا بعد باش انا نحب نشوف كيف باش يوفى الفيلم هذاك. وفروا لنا des concentrateurs d'oxygène، على خاطرها الناس مطيشه تحت السبيطارات وفي الديارات تستنى في رش. برجولية زيد ياسر يحكي على روحه كيف يعاون، يحكي على روحه كيف يعمل في الخير، تقول هو المنقذ متاع تونس. صحيح، هو ماذا بيك كي تتصدق، ماذا بيك كي تتصدق. فما حديث يقول لك تعطي اللي تعطيه بيدك اليمين ما تشوفوش يدك اليسار. هذا ما نعرفش كيفاه الصيغة بالضبط على الحديث، ولكن. En tout cas ما نحبش ندخلوا كالعادة في التفاصيل وكله. نتاع اكسجين باش سبحان الله تتفرهد وترجع فيها الروح. كان معناها اسرع اتصال واسرع انجاز صار معناها في بير علي بن خليفة. تصور انت معناها كلمناه كيما هكا شويه، قال له انا تو ماشي المدنين الصباح، خارج من تونس ماشي المدنين باش نوصل شوية معدات طبيه، بحكم كانت جايحه على البلاد كامله، وبحول الله نتعدل. كان الحقيقة ما صدقش، قلت سبحان الله كيفاش تو عندي 6 شهور وانا نجري من الولاية للمعتمديه، من المعتمديه للولايه، باش ندبر ماكينة واحدة للبلاد كامله، ما نجمتش في نهار وعشية معناها باش تجيني ماكينات. ما صدقتش، نصف الليل جيني تليفون، انا كريم الغربي وهاني. تي صحيح عامل فيلم على روحه bro، ما تنساوش بالله الحكاية ذي. الفيلم اسمه I am K2، انت باز فهمت. c'est bien. انا كي نكور مع اي واتش نهبط highlights على الانستغرام، نخرج روحي فان باستن الزب، فهمتني؟ كي تراني نكور تقول مراد الدين العقبي، معناتها برجولية. جاي تو باش ندخل بير علي بن خليفة وجايب لكم الماكينات. من أهم الحاجات اللي صارت في الحملات هذوما إنه ساهمنا في إنقاذ أرواح بشرية، كيف كيف ساهمنا في مساعدات متاع المواد الغذائية لبرشا عائلات تونسية. المشكلة احنا قبل كنا نشوفوا إنه فما طبقة عالية وطبقة تحت الصفر كما نقولوا، mais احنا مرة هذه نلقاو الطبقات اللي هي العادية، كما أي واحد كان ينجم ياكل ويشرب، يلقى روحه كيف كيف اللي هو عنده برشا مشاكل، وكيف كيف ما عادش يلقى شنو باش يوكل عائلته. اليوم في تونس عندنا برشا تحديات: الإدارة، الصحة والتعليم. الثلاثة حاجات هذوما بالنسبة لي أنا أهم حاجة. الإدارة، رقمنة الإدارة أول حاجة، تبسيط وتسريع الإجراءات. وهذا كيفاش؟ أنا مثلا اليوم نعيش في بلاد في نهار نجم بال application، بالتطبيقه، نحل شركة ومعاها compte bancaire ونبدا نخدم على روحي. لذا نحن في تونس لازم من رقمنه الاداره، وسهل ونجموا نعملوه، وعندنا الكفاءات باش نجموا نخدموه. الصح، مش معقول اليوم في بعض الجهات وفي برشا جهات ما عندناش اختصاص. هذا كلام كل نعرفوه الناس الكل، ولا غالب وراضيين بها، هذيك هي تونس، ما عندنا ما نعمل. اختصاصات معناتها المواطن او المواطن اللي عنده فلوس ينجم هكا يدبر راسه يمشي لل clinique واحد، والمواطن العادي والزوالي هو مسكين تعب ومريض وتزيد عليه انت، معناتها يجم يطلع للعاصمه ولا يمشي لجهة اخرى باش يداوي، ما يجيش. هذا غير معقول. عندنا برشا مشاكل اليوم، ما فماش دواء، باش تاخذ موعد في سبيطار عمومي ما تلقاش، سبيطارات ماهيش نظيف، اعوان الصحة باش يوفروا لك الخدمات ما عندهمش الامكانيات. برشا ميساجات تجيني ومنهم من عند les jeunes، برشا les jeunes يبعثوا لي في CV يات يحبوا يقراوا لبرا، ربي يشوف لي في ال faculté الفلانيه، ربي راهو ما عادش نجم، انا نحب نمشي نقرا لبرا، الاختصاصات ما فماش في تونس، نحب نمشي نقراهم لبرا. معناتها مشكلة التعليم في تونس مش دهن و faïence ورمم المدارس وحيوط وكهو، لا، منهج كامل تعليمي لازم يتصلح ويتغير. مهن المستقبل. وين البوكا؟ بوكا غادي. احلى مهدي زين الدين زيدان تحشيلي في كشكول بوكا ما لقيتوش. بالضبط بالضبط بالضبط، كرست انا توا جيت البوكا ما وروليتش في كشكول بوكا. ها هو نعم ريت النظام، ريت بيتي خايزة. سامع احلى زين الدين مهدي زيدان، ميرسي يا مهدوش، هاو لقيتو ناس كوقع كان متخبي دراوين دينو خايزة بيتي، مانيش منظم، catastrophique البيت لازم. يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، اي والله خزرة خزرهاني، والله خزرة خزرهاني، تقول تعشي سلفية. طول ترشي سلبية. Merci beaucoup يا مهدوش غالي، احلى مهدي، ميرسي يا مهدي. و les secteurs جدد ما عندناش منهم في تونس، ولكن هذوما مهمين برشا للاقتصاد. اولا مراجعه قانون الصرف. يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، اي ملا خزرة خزرها لي، ملا خزرة خزرها لي، تقول ترشي سلفية، تقول ترشي سلفية. ميرسي يا مهدوش، هاي مازالت 20 minutes ويوفى الواحد. السلفادور خرجوا من الفقر بالاستثمار في البيتكوين، ولذا وقيت باش نفيقوا على رواحنا ونعملوا مراجعه شاملة للمنوال التنموي الاقتصادي في تونس. جينا هيش، ها هو هذا هو اللي استنى فيه. ترى قصة ولا في الخيال. يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، اي ملا خزرة خزرها لي، ملا خزرة خزرها لي، تقول تعشي سلفية، تقول تعشي سلفية. احلى مهدوش زين الدين يا بنين، merci beaucoup على السبسوباتي. جينا وسكننا في البلاصات، كان عندنا terrain تاع حومه شعبية كما الحوم الكل، نلعبوا فيه، عملنا فيه كل شيء، معنا صغرنا الكل عدينا فيه. جات فترة ال marché معنا نتاعنا دخل في تصليح وانجاز وكذا وكذا، استغلوا ال terrain، عملوا فيه معنا ردوا ال marché في ال terrain، رجعوش لل marché بعد ما تصلح، قعد ال terrain هكاكا. ال terrain اللي كان نتاع sport اللي كنا نعملوا فيه des tournois في رمضان، وجات فيه جوارات كورت من غير ما نسمي، وكانت فيه شيخه وكانت فيه ambiance كبير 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 كبير. ال terrain فجاة ولا وكر نتاع فساد، تاع شرب، تاع سوبيتاكس، تاع حرابش، تاع مخدرات. اي سيدي ولاد حومتي بعثوا لي تصاور وكذا وقالوا لي كذا. يا كادو دز فاستك، خلينا نعملوا ال projet اللي حكيت لك عليه. اختانا يدي تيرانيات صاحبي وكوره والدنيا، كنا كرة القدم افيون الشعوب صاحبي. كريم شوف ال terrain اللي كبرنا فيه وراهو عندنا زاد. يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، اي والله خسرها خسرها لي، والله خسرها خسرها لي، تقول تعشي سلفية، تقول تعشي سلفية. Merci beaucoup يا علامات زين الدين، شكرا يا مدوش. خيرات وكذا ونسان ما عادش. يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا. ما عجبتوش الحلقة مهدي. هزيزي كتافو عليا، اي والله خسرها خسرها لي. مرحبا بيك من اليوتيوب، اللي جا من اليوتيوب مرحبا. احلى شادو في البلكون ولات مشاكل وكلام زايد هيا قلنا علاش لا نعملوا terrain جديد ونخرجوه في حله جديدة وحومتي ذيك، وال terrain هذاك معناتها من الذكريات اللي قعدوا لي في حومتي. بدينا في travaux. هيا غدوه نمشي نعمل لكم زوز تيرانات في المدينة الجديدة على الفاز. كايني تخمرت اكثر من اللازم الزب. فادلك عليكم 10 كورتا واللي قادرين عليهم. تخمرت تتفرج في شوية في كادوريم تسخاير روحك كرسي. وينك يا ميكو؟ الو الو ويروح. احلى الياس يا جراندي، ابو زينك يا الياس. زفارة وين الغزول؟ خرج ال terrain في حله جديدة. وقت تشوفوا معنا في ال terrain وكان معنا قدامكم، الله صلي عني بيه. كانت ولاد صغار ما عندها وين تمشي، كانت ولاد صغار دخان، كانت متجهة للفساد وللحبوسات. رجعت وعملنا des académies، ولات الناس تعشق الكورة، ولات الناس ما تروحش من ال terrain، حتى اللي يروح من الخدمة وقالق يجيب قهوة ويقعد في ال terrain باش يتفرج في الكوارجيه. Thank you كادوريم. هذيا انا pour والله يا pour académie، انا حاجة ما اكبر عندي، انا عندي حاجة ما اكبر الحقيقة، اكبر من terrain tartan في حومه. لا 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 لا، les idées on vise loin، on vise loin. رجعنا لل ambiance نتاعو اللي كان فيه قبل وخير. Terrain هذا مش بعد. يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزيزي كتافو عليا، اي والله خزرها خزرها لي، والله خزرها خزرها لي، تقول تعشي سلفية، تقول تعشي سلفية. احلى عيسى، عيسى اكس او، ميرسي يا عيسى. حتى انت جوبا باش تترشح. انا نترشح هناك، تي تونس ما ترشحتش لل quart de finale باش ترشح انا الزب. باش تترشح الزب، كلمة نترشح كرات زكم، كارهها كلمة نترشح، ما عادش نحب لا نسمع لا ترشح لا ترشيح لا qualification لا حتى شيء. حبش خويا. الفساد بعد العباد معناها من البيبان تاع الحبس، terrain قلت لك مشى معناها في وجهه خايبة ياسر، في ليلة وضحاها يولي معناها terrain tartan، واللي كانوا معناها على ابواب الحبس ولاو معناها ثم شكون عيطت لهم l'Espérance، ثم شكون عيطت لهم ستاد معناها tunisien، شكون عيطت لهم ال Club. حكيت مع ولد حومتي، قلت له راهو عندي programme باش يجي رونالدينو لتونس، قلت له ما تقول حد. رونالدينو يا ماما يرولي هزي كتافو عليا، يرولي يا ماما يرولي هزي كتافو عليا، اي ملا خزرة خزرها لي، ملا خزرة خزرها لي، تقول ترشي سلفية، تقول ترشي سلفية. احلى مهدوش، merci beaucoup على السبسوبه. اختش ما بكل صراحة وما حبيش نحكيها. ونهار اللي انا annoncيت وانه رونالدينو جاي لتونس، حومله كاملة تستنى صحيح. نيكم في الصيف ما نجيب لكم للمدينة الجديدة يدم الرجيبي يزب. هاي فك عليا، افجرها افجرها على المباشر. ادم رجيبي في الصيف في المدينة الجديدة نجيبه لكم يعني. وقولوا القباوي خايب. هاي اخبار خرج خرجه من l'hôtel مع رونالدينو direction الحومه، والناس كل تستنى وكالصغيرات فرحانين يا ودي، فرحه ما تصورهاش. دخلنا عملنا دوره تصيورات مع الناس الكل، عملنا تكويره صغيرة geste. زبي ملا احلام العصر ناي رونالدينيو في خسر سعيد ولا برجولايا ملا ذي نقشه يزب. والناس كل تستنى وكالصغيرات فرحانين يا ودي، فرحه ما هاي الشبيبة زب. ما تصورهاش. دخلنا عملنا فرج رونالدينيو في خسر سعيد دوره تصيورات مع الناس الكل، عملنا تكويره صغيرة geste بسيط عطاه الامل فك les jeunes هذوك الكل، surtout معناتها رونالدينو. علاش انا رونالدينو؟ رونالدينو بدا من الفافيلا، من حي شعبي حي فقير، وطلع ونجح ووصل للعالمية. سيبي رونالدينيو نيك الزيب رونالدينيو. اي اي Un plaisir, non, de voir les jeunes qui ont envie de faire le même chemin que nous à faire. C'est pas facile, besoin de beaucoup de travail. C'est bien de montrer à tous les jeunes qui viennent des quartiers que c'est pas que c'est possible à arriver. قالك جاب لهم رونالدينيو geste بسيط. ايه هو خمم يجيب بيلي اما أو. Et nous, c'est la preuve que c'est possible de réaliser les rêves. Je pense qu'il n'y a pas même un star ou quelqu'un qui est connu qui va oublier d'où il vient. Je pense que de temps en temps, nous avons la possibilité de revenir d'où nous avons grandi, d'où nous avons venu. Et car رونالدينيو يحكوا بالبرازيل كسرت له كرايم والفرنسية أكثر مني. Karim nous a donné cette opportunité, non, de montrer à les jeunes au monde. Et ça, c'est une chose que j'ai trouvé trop spéciale. في يوم من الايام سمعنا لي السيد هذا الكوارج هذا رونالدينو جابه يعني كريم وجا لهنا لحومتنا يعني القصر سعيد لل terrain اللي عمله كريم. بالحق تفاجئنا يعني حاجة ماهيش عادية يعني. صغار بيت ما رقدتش لابسين ال tenue نتاعهم ويحلموا برونالدينو. شنو رونالدينيو نيك؟ رونالدينو كنا نتفرجوا فيه في التلفزة ولا باش يجينا لقصر سعيد ولل terrain تاع قصر سعيد. اي نعم خويا. Ça a été spécial. نيكم وما نجيب لكم اشرف ميسي للويزا الزبي والسنقا يعصر له قهوة سب اللاعب المخضرب اشرف ميسي. Super, non? وما ينيكش شامون زاد غادي. Une expérience fantastique, non? J'ai passé un moment vraiment spécial et c'est pour ça que j'ai parlé avant, que j'ai trop envie de revenir. Je vous parler à Karim, bon, et quand on va revenir. Moi, je suis vraiment fier de lui. Je suis fier de lui. Pourquoi? Parce qu'en fait, il n'a pas oublié ses valeurs. Parce qu'en fait, tu peux prendre plein d'entre nous, à partir du moment où les mecs ils vont collaborer avec les plus gros artistes américains ou autre chose ou je sais pas quoi, ça y est. Pour eux, ils vont se sentir je sais pas où et ils vont oublier de faire du bien. Et Kadorim, il a toujours eu le cœur sur la main. Moi, j'ai vu les actions qu'il menait en Tunisie et j'ai trouvé ça très louable et vraiment que Dieu le récompense. J'étais super content. J'ai dit franchement, ما شاء الله, c'est vraiment une très belle chose. في وقت معين حبيت نعمل production مع فنانين ومؤثرين عالميين. الو. ميسي. لا فنان. كيفاش، شنو جو؟ لاباس عليك؟ صباح بخير. الحمد لله. خويا، حاشم منك الحقيقة ميسي. ماشي. نحبك تعمل معايا geste بسيط الحقيقة. شنو هو geste بسيط؟ نحب نجيبك هكا عشوية، ما ناخوش من وقتك برشا، تاع ساعتين من زمان. نحب نجيبك الحومة بحذايا، المدينة الجديدة، مقهى لويزا، تعمل عصرة قهوة عند السينجا، ويا حبذا كان ما نقلقوكش تعمل شيشة menthe بحذانا، يتصوروا معاك الصغيرات وكل كذا، نعطيك كرة تجنقل بيها شوية وتعمل لنا zéro كهو. زيد جاب نيمار. ميسي الزبي. يعني ميسي، مش بيك يا جو. يا عاس يا man، خوك تعملش مع الزبي geste. إيه، ما انا جيت غادي 200 مرة يا سيدي، في بالك ميسي بالرسمي. يا عاسي الزبي، راك لاعب كبير كبير نايك. نسيتي ذا كعبك. شيشة menthe تحب نتنازلوا عليها نبدلوها شيخ، ما يقلقش. باهي خويا. تعمل ايه؟ نتفرج في فيلم كادوريم، جاب رونالدينيو قصر الزعيد، قلت كلمني. يا رايك ولا تكسر في سبي بالله. تخسر في الزبي بالله، باش نكوروا الجمعة هذه ولا إيه؟ ان شاء الله يعني. وقتها فما تكوير؟ ما عرفتش، مشيت كورت امبارح وزدت ضربة أخرى. ولا نميو الزبي حتى باش نجيبك، باش تجيبك الزبي مضروب نمي، مالا صفقة خاسرة. ولا صبعي تفسع. صبعك تفسع، تبان انا قالوا ميسي هيا. ما نجمش نجيك حتى نبر. تبرا ابرا في عقلك الزبي، حتى صبعه مفسوع الزبي، باش نجيبو نقص حاجة. هاي تا غدوة نتقابلوا. باي. يزيد الراجل جاب رونالدينيو قصار سعيد، يا انا الزبي اشرف ميسي صبعه مفسوع الزبي. انم يعجبك شي زاد. عندها علاقة بالاعمال الخيريه. donc كلمت سنوب، رحب بالفكره، قابلنا في لوس انجلوس في الاستوديو نتاعو، وقلت له راهو في الغنية فما ريك روس، فما كيفينيو، فما رونالدينو، وراهو حاجتي دي جي خالد. اقترحنا نحن على دي جي خالد قبل، ولكن ما رحبش برشا بالفكره. كلموا سنوب وانا معاه في الاستوديو، عملوا FaceTime، قال له راهو ال projet كذا وهذا، راهو ال famille نتاعي ونخدموا عنا برشا، و après tout projet هذايا عمل خيري في الاخر، ماناش باش نبيعوه ولا commercial. خدمنا الموزيكا انا ودي جي خالد في استوديو في ميامي، سجل سنوب دوغ في LA، صورناه في LA، ريك روس في ميامي سجل وصورته في ميامي. نعرفها البلاصة هذي، اسمها وينوود في ميامي، تعديت من بحذايا الحيط هذا الزب. ميامي صورنا مع بعضنا انا ودي جي خالد في الاستوديو، صورنا كيفينيو في ساو باولو ورونالدينو في ريو دي جانيرو. ووقتها عرفت نسرين بن علي. ايوه جينا اول مرة ريت هنا هادي زعيم قعدوا على كرسي الحب، عرفتوه في هادي زعيم بدا قاعد فيهم على كراسي، كرسي الحب وكرسي الشوك. في نسرين هي في سهريه، c'était le coup de foudre. En fait, on était toujours en contact sur Instagram, par téléphone. وكل مرة عندي مشكل هكا politique ولا autre. ايوه انا كريم يقضي. كلمة يعاوني ويقف معايا moralement، voilà. donc انا في دبي ماشي لساو باولو البرازيل، قالت لي راني جاية غدوه l'après-midi نبدا في دبي ان شاء الله وكل شيء نتقابلوا. قلت لها باهي، كان على بكري راه باش نتقابلوا، راهو كان مخر راني نرقد بكري، عندي طيارة صباح للبرازيل ماشي نصور. كلمتني مع 9:30 وانا متكي سايق، الحقيقة بديت باش نرقد، فهمت؟ حبيت نربح شوية شوية نوم باش غدوه نبدا في forme، فهمت؟ ما نتعبش. تليفون بجنبي vibreur، ضرب ضربه الاولى ثانيه، اي نهز من هزيت. ايوه يا جمال البدايات. قالت لي الو، ويا وينك كل شيء. قلت لها تو مش قلت لك بكري واحد. قالت لي هيا يا ولدي، normal عادي معناتها، فهمت؟ رجعنا نتعشى، قعدتش نبدل ونزين حتى لين ال restaurant سكر، خلطنا على ال dessert. ومن بعد قالت لي ياسر، عندي صحابي ساهرين في البلاصة الفلانيه، ايش قولك نمشيو حتى نعملوا جو شويه؟ قلت لها راهو طيارة صباح، راهو مع باش نتعب. قالت لي ليه، شدت صحيح، قالت لي ميسالش نعملوا طله ناخذوا بخاطر العباد. نعرفها ذي متاع نعملوا طلة، صارت لي نعرفها متاع نعملوا طلة، نعرفها كيف وفات. وكل واحد عبارة على روحك روح وكل شيء. تمشينا، قلت لها هيا عاد وقيت عاد يعني خذيت بخاطرك. قالت لي ليه نقعدوا؟ قلت لها على شرط نقعد تمشي معايا البرازيل الصباح. قلت له علاش ليه؟ محليهم برامج هذوم، محلاهم. راهي أعز حاجة في الحب spontanéité، spontanéité. راهو les gestes البساط هذوما، les gestes البساط هكا متاع تمشي مع البرازيل، تايلاند، هكا اللي يجيو هكا au hasard، محلاهم. c'est mimi mignonne، محلاها يا خويا. انا التو في قلبي غايظتني طفلة، قلت لها اطلع معايا الميامي، قالت لي ما نجمش، ما عندها balade في montagne في كوالالمبور وقتها. الحقيقة التوا je suis vraiment هكا يخشي منها. الحقيقة متاع ربي les gestes البساط هكا يجيو على الغفلة، محلاهم. نقعد تمشي معايا البرازيل الصباح. قلت له علاش ليه؟ هكا طلعنا في الطيارة، رقدت، حلمت نقراو في الفاتحة مع بعضنا. يا ربي. قلت باهي OK. هكا وصلناش للبرازيل، وبشوية بشوية ça s'est fait tout seul، من relation d'amitié ولات relation amoureuse. انا في بالي ماشية بسرقه على عائلتي البرازيل مع كريم، يا اخي on a décidé باش نحطو تصويره. لبست انا ك jupe القصيرة اللي هبطت على انستغرام صار عليها عملت buzz. مساء. كلموني برشا ناس من تونس، شنو هي الحكايه؟ كذا ناس الراديوات، ما نحكيلكش، ناس كل تطلب فيا من التلافز. ونسرين جاوها برشا تليفونات من السعوديه، من البلايص الكل، امها كلم اختها، بوها، خواتها الاخرين اللي في تونس، شنو هي الحكايه؟ والعباد باينة معناتها من شيرتها هي، العباد ما همش فرحانين. قالت لها شنو هذا؟ تاتواجات وشكونو وشنو يعمل ما نعرفش، يمكن خافوا. كلمني بابا، يا بنيتي je t'ai toujours fait confiance، شنو هذا؟ وينك؟ L'amour n'a pas d'âge راه. مع شكون؟ كيفاش؟ شكون هذا؟ rappeur وكله موشم وما نعرفش شنو. ولات تبكي وليت تسكت فيها وما يهمكش بشوية بشوية ويتفهموا العباد. انا j'étais touchée par les mots de papa من الاول كي كلمني الحقيقة في التليفون، قال لي tu m'as jamais déçue، المرة هذه tu m'as déçue. قمت نبكي وكل. غزالي كريم قال لي كلم بوك توا، قل له مالا هاني جاي باش نجي نخطبك، je suis sérieux، باش ندخل من باب الكبير وباش نجي وباش نخطبك، مانيش ما جمال البدايات. نلعب هكا. قلت له به. entre-temps بابا سأل عليه يعني. بلي عندي سؤال اخي، مازالوا معرسين ولا ما مانيش متبع برشا خاطر. حل عليه الكتاب. وقت اللي انا حكيت جبت له ال B3 نتاعو نايكس، ال B2 خرج له. مع نسرين في البرازيل على الخطبة وباش ندخل من باب الكبير وكل شيء، امها خافت قلقت. ماما من الاول elle était pas trop d'accord، la famille دخلت بعضها، كل واحد يحب يعطي رايه. وقت اللي صارت ال polémique على الماخذه مع نسرين، j'ai lu les commentaires ومشى في بالي، قلت مدام بن علي راهي مفجوعه. قلت لها مدام شنو تصاور نسرين وكريم؟ قالت لي هي حره majeure vaccinée. قلت لها ليه ما قلتلكش هذا باش ندخل في ال polémique كيما عاملين العباد، ولا باش تعرفني انا ما نذمش وكل واحد حر في حياته، اما باش نزيد نعطيك معلومة اللي باش تطمنك اكثر واكثر. مبادرة من عندي جات، خذيت التليفون نتاعي. ال cache هذايا نيك، والله كان عندي cache خوه الزب. وبعثت لها على الواتساب التصويره هذه، هاي التصويره. اللي هو كريم قبل ما يعمل tatouage وقبل ما يعمل les muscles هذوك الكل، وهو وبنت بنتي ياسمين. نبيلة قالت لها راهو هذاك ولدي وانسان محترم، وراهو عنده سنين وهو يعاون في التوانسه، وما خليت ما قالت، فهمت، باش تفرهدت شويه بوها. الاولاد راهو هذاك ما عادش تربطوا الالوان هذوكم بالوبنه، راه هذوكم الوان قوس قزح، حاجه naturelle طبيعيه من عند ربي تظهر في الدنيا كي تصب الشتاء. شكون جا قبل، قوس قزح ولا الجيكي بيكيتو؟ donc لذلك رجاء خلينا ننظموا القطاع. هذوكم الوان ربي، تصب الشتاء، شتاء خير، يخرج قوس قزح، حاجه طبيعيه من عند ربي مزيانه، ما هيش مربوطه بالشك بشك تك تك هذيك تكتك. يرحم والديكم نظموا القطاع. ما جاش contre، اما قال لها ما تسرعش، خمم عايش بنتي، est-ce que هذا مش معاك كذا، باش sûr من روحك ما تسرعش. قالت له لا راني sûr من روحي. قال لها باهي نحكي انا معهم. وانا وبابا on est très proches، يعني c'était الله يرحمه mon ami، بابا، خويا، صاحبي، كل شيء. Comme papa فاسمع. وكما قال بسيكوام، خطفوا منا الالوان وصنعوا من الواقع ظلام. عليه الخير وكل، قنع امي، عرف كيفاش احكي معاها. خلطنا للسعوديه، الحق رحبوا بيا، معناتها الناس الكل من الاول رحبوا بيا، اما فما كد distance صغيره كايا، مازلت جديد، فهمت. اول ما دخلت في الدار نلقى بن علي مقابلني من غاديك، رحبوا بيا وكذا، فما كل distance مازالت، فهمت. على خلوتي انا البن علي سلمت عليه، نوع احوالك ولدي كذا. قال لي اسمع، هذه كلمته الاولى بعد السلام عليكم. جوبا كان يعمل فيلم تلقى فيه منى والعاصي وعبرود وكرو، وكان حشيته قهوة الويز. والله نعم طلع عليك فين نسيت نقارات في بلا فيستا الزب، والله قصة وبودا الزب، نسيت بودا نايك يبريت بودا يبدا يرابيلكم يعني في freestyle او قمص. والله نعم ونسيت ال coach زيزو العاصي كيف يبدا يبقت في انستغرام وتحت حس مس. قال اسمع رد بالك راك باش تغني لنا الليله كاميرا. قال له شو اسمه هذا اللي يعمل فيه واحد الراب؟ الراب. قال له اي الراب، باش تغني لنا هذايا الراب بتاعك هكا. هو انا ترشقت بالضحك، فهمت، وكل الحشمه طاحات شويه، فهمت، خلاني à l'aise الحق، الحشمه ديك تكسرت شويه وبديت نرتاح هكا. وفات. هو نياك بقشيشه بقشيشه بني عسبا بقشيشه. تحية شكون؟ ياسين باوين، تحية من الوالد أكبر clochard، أحلى الوالد، ربي يفضله ربي يخليه، ألو ألو ويروح. أحلى ياسين بوعوينة وأحلى البوعوينة الكبير يا ميجو، ألو ألو. المشاكل الناس الكل ولاو يحبوه، قبلوه في العائلة، ذولي ولاو يحبوه أكثر مني، والحمد لله بابا عاوني برشا pour l'imposer. الثقة خلى هو المعلم يقعد يخرج لك بتعرفش منين بن علي، انه كي يحس شخص واحد صادق معاه يرمي روحه بن علي، وهذا ما حصل مع كريم. كريم بن علي كان يحبه برشا، ليلى طرابلسي ما تحبش كريم، وهذا نعرفه انا، ويمكن كريم ما يعرفوش، اما انا نعرف ليلى ما تحبش كريم. وهو جاب شي هدي نفوس، هو جاب شي هدي نفوس، وهذا نعرفه انا، ويمكن كريم ما يعرفوش، اما انا نعرف ليلى ما تحبش كريم، اللي بتحب كان روح. الله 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 الله. هذا اسمه الكرتوش الحي، هذا اسمه اغزر، هذا اغزر كالعين، تحب كان روح وعمل هك كأنه يأدي في القسم. الله الله الله، ريت كرتوش الحي بين النواظر هذا. وينك يا ميجو؟ الو الو ويروح. Merci beaucoup على السبسوبة. احلى يحيى السيلي. زفارة وينو غزول؟ اللي ما تحبش كريم، اللي بتحب كان روح. الله الله. الاسم نبيل عتابو، المهنة طباخ. نبيل عتابو. سابق برئاسة الجمهورية قبل سنة 2011، وبعد الثورة الحمد لله حصل لي الشرف. منين هذا يا خونا؟ أني التحق بفخامة الرئيس في المملكة العربية السعودية. فرحنا بالخبر بأن كريم جاي باش نستقبلوه، وفما مناسبة خاصة باش تصير النهار هذاك اللي هي نبيل عتابو، عتابو هذايا يا مغربي يا جزيري، طباخ الرئيس السابق. اسمع سيدك، مغربي ليبي مغربي نتصور. مناسبة تعارف بين كريم وفخامة الرئيس الله يرحمه والعيلة الكل، والحمد لله تستقبل بحفاوة كبيرة لا من العمال لا من العيلة. معناتها هو الأساس هو استقبال العائلة، ما احنا كخدام الداخل. أما كنا فرحانين، عدينا الحمد لله، خدمنا سهرية وفرحين بكريم وفرحين بالمناسبة اللي كانت باش تصير ليلتها، والحمد لله. خرجت ساعتها الخبر نتاع الخطبة نتاع بنته. نذكرها هذا، نذكرها التصويرة هذه من طرف كريم الغربي، وشكون هذا كادوريم وانت شنو و rappeur وكذا وبرشا كلمات. كلمته انا قلت له حكيت معاه قابلته، قال لي ممتاز جدا، رد بالك، قال لي من الكلمات اللي يحكوا لك عليهم، قال لي متربي، اخلاق عالية، انا نعرف لشكون عطيت بنتي، عطيت بنتي الرجل. قلت له مبروك، انت تبارك علي، قلت ماكش باش الناس باش يوريوك. قال لي لا، حكيت معاه وهذاك نعتبره خو الولدي محمد، هكا قال لي نعتبره خو الولدي محمد. قلت له هنا غلبتني سيد الرئيس. نهار الخطبة جانا الشيخ وعملنا تيورات، جبنا مصور، الناس كل فرحانين. وذيك النهار اول نهار الرئيس فيه يتصور، ما يحبش يتصور وما يحبش شكون يهبط يتصور. شاورت، نعرف الوضع، فهمت، ما يحبوش يتصور. شاورت، قال لي حر، حط التصوير اللي تحب. ووقتها انا هبطت التصويره هذيك قبل ما نعرف الرئيس بن علي. كنت كايو الشعب، معناتها كايو المواطنين، الناس الكل، معناتها عادي، مواطن عادي. جات فترة ما معناتها الوضع زاد واحد مش باش يغطي عين الشمس بالغربال. جات فترة ما معناتها فما ظلم، فما قمع زاد، وفما حرية التعبير ماهيش موجودة، فهمت؟ كانوا مسكرين علينا اليوتيوب، معناتها الفنان انت باش مشكلته اللي كانوا مسكرين اليوتيوب. كي تسكر عليه حرية التعبير ما خليت له حد شيء، c'est normal باش نقول dégage. نطالبوا بجمهورية ثانية ونحبوك tu dégages، dégage يا بن علي. و j'assume الوقت هذاك، ولكن وقت اللي قربت من الرئيس وعرفته شخصيا وحكيت معاه وعديت معاه وقت، عرفت عبد اخر، مش العبد اللي راه فيه في الاخبار في التلفزة، حاجة اخرى. ومن وقتها تطورت العلاقة انا وياه، والحق دخل قلبي. بشوية بشوية une relation de confiance. بشوية بشوية هنا بشوية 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 بشوية، والحق دخل قلبي. بشوية بشوية برجولية لا كفانا خوفا من المجتمع. ملا نسرين برجولية ربي يهنيها، ملا قصة شعر وملا بشوية بشوية. والحق أحسن حاجة في الفيلم، أحسن حاجة في الفيلم رونالدينيو الحقيقة. دخل قلبي. بشوية بشوية relation de confiance et d'amitié s'est installée entre papa الله يرحمه وكريم. D'ailleurs كنت ندخل نلقاهم يتفرجوا ديما في فيلم بوليوود. Et surtout اوه فيلم بوليوود نايك يبدا ال 11 تاع الصباح يوفى 7 متاع الليل، وعلى الزبي ملا افلام من انيك chaîne ريتها في حياتي تصنعت في التاريخ، MBC بوليوود هذيك. اوه يابا ما ونيك نيك امه يوفى الفيلم ويبدا فيلم اخر وتحسهم نفس فيلم، قسما بالله لا تعرف الفيلم وقت يوفى وقت يبدا، تنجم تدخل في اي لحظة في الفيلم تتفرج فيه ويعجبك وتقا بدا وفيه ويشتحوا نام ويعملوا كل شيء. واللي فيه كاترينا كيف. وكنا بعض الاوقات زاد نقعدوا في البيرو نتاعو. وينك يا ميجو؟ الو الو ويروح. احلى ذفو، ميرسي يا ذفو على السبسوبه. زفارة وينو غزول؟ يقعد هو يكتب في المذكرات نتاعو، ما نحبش ندخل له فيهم برشا ولا حاجة، وساعات نقعدوا نتناقشوا، ولكن الحكايات معناتها مكثرية الحكايات والمواضيع نجبدوهم ديما على تونس. كان شوية عنده كل حسرة هكا تحسه، فهمت؟ même حتى ما كانش العبد اللي تشوف عليه، ولكن تحسه quand même واحد عنده كل حسرة هكا على تونس كي، وهذا عرفته من برشا مواضيع حكينا فيهم في عهدي انا. يا الولاد، راني عندي عينين تنقب الحجر، راني شفت كل شيء، راني نرى ونتبع ونراقب وننافشوكم معي. صحيح بوزبومنا تو ما ساعتين تاع الليل باش تكروا على 1000 واحد يخرج من زكم وال live. خلينا مركزين مع الفيلم او قريب يوفى. مثلا في عهدي انا ما صاروش اغتيالات، في عهدي انا قفة الزوالي ديما مضمونة، الوضع الاقتصادي، المناخ السياسي بصفة عامة. وساعات نفدلكوا، ساعات ما نحكيوش لا السياسة ولا على الاقتصاد، ولا ساعات تفدلك وتجيب بحذانا نسرين ديما كل مرة تحكي لنا نكتة، ودقة الرئيس يترشق بالضحك، يقوم carrément من بلاصته، قل له بعدني انت، ما عادش تحكي لي حتى شيء. هذوما ما يتنساوش. في البرازيل, j'ai reçu un coup de fil de la part de maman. قالت لي que papa مريض شوية، وقالت لي انت تحوس واحد. Ça m'a beaucoup touchée، يعني كيفاش قالتها لي وبوك مريض روح. روحنا قال لي papa qu'il avait le cancer، الله يرحمه. و c'était des moments vraiment très difficiles، يعني لا يوريهم الحد. قعدت نخمم ونقول في يعني الوقت هذا اللي عدي فيه en voyage وشيخة وكل، كان عديته بحذا بابا خير لي. تو يعني le temps est compté quoi. Papa c'était tout pour moi، يعني ملي صغيرة هو كل شيء عندي، c'était mon confident. صحاب برشا، يعني كنت في داخلي تعبة ديما نضحكهم و je dédramatise، يعني clown شوي، et ça a marché. يعني on a eu beaucoup beaucoup de moments de fou rire alors qu'il était très malade، يعني في القاعة بالضحك. بدا الرئيس يتعب، فهمت؟ تحسه حتى كي نقعد معاه في الصالة يضيع. الولاد مازالوا 9 دقايق، هاي كملنا ساي. شوية يخمم، يخمم برشا، يخمم برشا. من نهار اللي عرفته ديما راه معناتها يسرح يخمم، و on dirait فما حاجة واجهته، حاجة تولي ما حسيته انه حاسس برشا، حاسس. بشوية بشوية ولا ما عادش يحكي، فهمت؟ والمرض قوي وتطور برشا. في الوقت هذاك كانت فما مشاكل بيني وانا ونسرين، واي couple يصير فيه مشاكل، نهار الفوق ونهار اللوط. قعدت انا وياها وامها بعدنا شوية، خاطر ما نجموش نبعدوا على الرئيس برشا. بعدنا، قال يا ولادي كيفاش واحد وكل شيء. الحقيقة ما الامور ما تعجبش، فهمت؟ معناتها من الاخر ça y est ماشيين في الطلاق، sauf que انا ما نجمش نطلق قبل، خاطر انا عاهدت الرئيس وعشت معاه وكليت معاه ماء وملح، ما يجيش معناتها باش نطلق وقت اللي الرئيس حاجته بي. اجلت الطلاق. اسمع كالاغنية ال héroïque في ال background. وقلت يا من عاش ان شاء الله حتى يقوم الرئيس لاباس وواحد وكل شيء، ومن بعد يا من عاش، فهمت؟ كل حاجة في بلاصتها. المرض نتاعو تطور برشا، فهمت؟ donc ما عادش الفوق، ولاو هبطوه اللوط، ما عادش في ال suite خاطر لازم ماكينات، donc هبطوه اللوط ولا sous machine. قبل ما يموت بليلة حلمت قاعدة نفرش في الجراري، نفرش في الجراري في الدار، واللطف هذه خايبة شوية، يعني حاسة هكا حلمة مش باهية. وقت اللي توفى انا غاديك كي نحاول ماشي، قعدت نخمم في نسرين، نعرف قداش تحبوها وشنو باش يصير فيها، ما نجمش خليها وحدها. المشكلة وين ياسر في الفيلم تاعو الحقيقة يحكي في حاجات تخصه هو وعائلته كل، donc كمتفرج انا معناتها ما يستهوونيش، ما فهمت، يحكي في حاجات ما نعرفش، حسيت حاجات في عائلة ما. حطيت البوليسية قلت لهم هاكم انتم هنا راهو. Bon OK، بن علي رئيس شد تونس في فترة 23 سنة et cetera، ممكن les détails هذوما يهموا عباد، معناتها يقعد رئيس بلاد، اما ما نعرفش انا ما. باش نمشي للنسرين وقاعد كل شيء، خاطر كان باش يقولوا لها ويجي الواحد نعرفها مهبوله باش تاكل بعضها. مشيت لها للدار قلت لها، غزرت لها كي شافت هي وجهي ça va pas وعينيا مدمعه، فهمت، غازتي قالت لي فما، وضربت صدرها بالقوي وقالت لي بابا صارت حاجه. ايه قلت لها ça va ça va فما، وصاحت لاباس لاباس. قلت لها عينيا راهو من العجاج البر، عم قلت لها برا البس العباية نتاعك وحط فولاره في راسك، فهمت، استر روحك واخرج معي. وبدات تصيح هي، فهمت، قلت لها بنتي فما حد شيء، اخرج معايا وامشيو. قالت لي بابا، قلت لها راهو تعب الحقيقة باش ما نخبيش عليك، راهو تعب على الاخر، ما امشي وادعي له بالرحمة، اقرا له قران، فهمت. طلعت تجري هكاك، خرجت لي حفيانه تجري، حطت تاكل الفولاره والعبايه وطلعت ومشينا، فهمت. و طلعنا في الكرهبة، دخلنا بعضنا على الاخر، وصلنا للسبيطار وقتها مازال كي توفى. دخلنا شديتها من يدها واحدة واحدة اكاهو، من الدخلة رات امها غاديكا تبكي والعباد يبكي وال garde corps ات يبكي وصاحت ومشات تنطر، فهمت. كاو دخلت انا وياها بحذا بوها، سكرنا الباب، قعدت حطت راسها عليه تبكي تبكي تبكي. Du coup دوما دخلت هو مازال كي توفى، سمعته قال لي comme par télépathie هكا، يعني سمعت صوته قال لي طلعت حكاية فارغة، عمل هكا طلعت حكاية فارغة. يعني الموت والحياة احنا عاملين منها حكاية كبيرة، ما هي طلعت حكاية فارغة. C'était un moment très très dur يعني. دموعي هابطة، فهمت، حاجة ما نجمش نفسرها لك. حبيته هنا إنسان عرفته، مش كل الإنسان في الأخبار في تونس وقبل وقت، لا لا، إنسان عرفت أنا، إنسان بالباهي بالخايب نتاعو، وطني وراجل وعنده كلمة، نعرف فما من داخل، فهمت. كل moment هذاك صعيب برشا، صعيب، تعدى علينا نهار لطف. Il a pas eu de dépression ولا ما قبلش الموت ولا يعني كان حامد ربي، يعني آخر كلمة قالها الحمد لله، يعني ديما الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اتفينا من غدو. شبيه ما حكاش جملة على ليلى. Apparemment قالك بيناتهم مشاكل، قالك ما تحبوش ولا شنو؟ لا أعلم، بس مدخلني أنا تاع عائلات صعب، باش مدخلني. صار ما صار، تليفونات من تونس باش تدفنوا الرئيس في تونس، باش تدفن غاديكا، باش تدري شنو وكذا، ويطلبوا فيا سياسيين يطلبوا فيا. وخرج وقت رئيس الحكومة قال أنا ما عندي حتى مانع إنه الرئيس يجي تدفن في تونس. أي كيفاش تدفن في تونس؟ تبعثونا طيارة نجي ندفنوا أنا وحدي بروحي وعائلته، اش تعملوا له عائلته؟ ودخلنا في تفاهات وعفو تشريعي عام وما فماش درا شنو، ما فهمت، حكايات نتاع buzz وتلفزه واحد juste هكا باش السياسيين يبانوا في تونس، وفي الاخر ما فما شيء، كله كلام. Normalement الرئيس كان باش يدفن في مكة قريبه لجده وكذا، وكانت امنية من امنياته انه يدفن في المدينة. السعوديين ما قصروش، معناتها اخر امنية للرئيس حقوها له. و justement جاء امر من الفوق وانه الرئيس يدفن في المدينة في البقيع. ومن المساحة قدرنا حطونا يعني الطائرة تبع الديوان. البقيع هذه ظالي المقبرة ما مدفونين فيها صحابة، حاجة هكا. مقبرة البقيع معروفة خاطر فيها الصحابة. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. إيه تعجبني ياسر هذه. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. الملوكي طائرة خاصة من نوع. يقرا من التليفون. لا نقرا من ال écran هذا bro، مانيش حافظها ورجعت نثبت فيها باش نقراها بالصحيح خاطر هي قرآنية. لعب لي يا صاحبي. خاصة كلها صالونات. هزتنا من جدة. وينك يا ميجو؟ الو الو ويروح. تا وقتك يا ميغالو تبعبع علينا هالليلة الكلبة. باش نبدلها ال notification ذا. تاع واحد مهبول عنده متلازمة لا حول ولا قوة إلا بالله. أحلى محمد الماي، merci beaucoup. وصلنا المدينة وفما تعليمات تعطات البيت نتاع الرسول صلى الله عليه وسلم اللي كان يصلي فيها، يعني فتحوها بالذمة تهز 10 من الناس، احنا صلينا فيها 11 من واحد، ومن غادي دفناه يعني بالقرب من الرسول صلى الله عليه وسلم وزوجات الرسول والصحابة. هكا خرجنا به، شادد انا الصندوق فوق كتفي ومعايا les gardes corps وولدوا معايا، ومشينا لقدام كملنا دفناه. في يدي دبوزه وقت نتذكر دبوزه ماء مرشيتها فوق القبر، وفكرشت دبوزه الماء، فما شكون صورني من بعيد، هبطت التصويره partout، هبط الناس كله توانسة partager فيها وانا نرش في قبر الرئيس. في الليل جاني شكون في الدار قال لي سامحني ما انا راني صورتك من بعيد، كيفاش شفتك تصب في الماء وحدك، الناس كل مشيت قعدت وحدك وانت ترش في القبر، مستني الحكاية برشا، donc صورتك. قال وهي تصويره عفوية خلينا جاتك هيك بالتليفون. Si j'ai un regret يعني aujourd'hui vis-à-vis de papa، راني عديت معاه أكثر وقت في أياماته الأخرى، الله يرحمه. أكبر درس تعلمته من الرئيس زين العابدين بن علي الله يرحمه، أنه السيد هذايا حط يده في يد شخص قال له dégage، أعطاه أعز حاجة عنده بنته. وبعد 10 سنين مشيت للسعودية ودقيت الباب، قلت له راهو جيت باش نخطبك في بنتك. رحب بيا وحط يده في يدي. معناتها شوف الشخص هذايا مع رجل دولة، باش يوريك رجل دولة في قمة. bon ممكن الفيلم ماشي أكثر hommage لبن علي أكثر منه يعني الحقيقة، واللي هو توا معناتها توفى، معناتها ما عندها لا كما قلنا احنا لا تزيد لا تنقص، بورتري تحسه، فهمت؟ تسامح. وهذايا درس مش كان لي انا كهو. بقشيشه بق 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 بقشيشه، تحسه hommage portrait. برا ربق عليك سترم، هربت البقشيشه السب. انت منى بعثتها؟ انت بعثت لي بقشيشه؟ لا. منى اخر ما حبش تعدي لي بقشيش. بقشيش داخل بعض البقشيش. جيتش نبعث ما حبش تعدي لي. وشنو جيتش تبعث؟ مش نبعث بقشيش. وشنو قلت فيها البقشيش؟ ما حبتش تتعدى، مش قلت فيها. المفروض هذا درس للتوانسه الكل. Portrait، portrait يقولوه كي واحد يموت يعملوا له بورتري في الوطنية ذي اللي نار. مونتاج الفيلم شريف جبريل، حاتم النشي. ربي بقى ليك الستر متر بالمتر. حلوة يا منى. ياك هاو خويا، شو نقول لك، ذاك هاو خدمة زبورة الحقيقة، مونتاج باهي، storytelling زبورة، ولكن المحتوى فيه وعليه. هنا production زبورة مش تحشي فيه. The absence of Leila Ben Ali in this documentary speaks volumes. يا كادو هنيك كان وليت رئيس ارتياح قال. إيه باش تلقاو برشا اختلاط راهو، معناتها باش تلقاو كل واحد ورايو الحقيقة، معناتها باش تلقى شكون يقول بن علي الله يرحمه كان كذا ودرا شنيا، وباش تلقى شكون يقول كادوريم باهي وهز الناس ولد حومة، باش تلقى شكون يقول يحشي فيه وبين يعني في مخطط، وباش تلقى شكون انت وكا وخو كل واحد كيفاه يشوفها الحقيقة، فهمتني؟ يعني أكثر حاجة شد انتباهي في الواحد رونالدينيو الحقيقة، عينين سنوب دوغ، سيرين بن علي، لا غالب ما عنيش نفس نو مانيش نحشي فيه. حط.